صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملات بخير وعلى خير وباحسن الاحوال وبصحه جيده. عيدكم مبارك سعيد، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة وبالسلامه وكل ما كتمناو. اليوم صباح العيد وقلت علاش ما نشاركش معكم الطبيله ديالي والصباح كيفاش كندوزو. اول حاجة البنات، منين كنفيق من النعاس كنحل الشراجم باش تهوى ليا الدار ويدخل داك الهواء النقي ديال الصباح، ومشيت شعلت التلفازه ودرت الاله باش نحس بدوك الاجواء ديال العيد. ما عرفتش علاش فين كنسمع الاله كنربطها بالعيد، كيعجبني الصباح ان نسمعها في داك الصباح، وكتفكرني حتى في الذكريات ديال الصغر ملي كنا صغارين المهم واحد الاحساس زوين. صافي، من بعد كنمشي كناخذ المعينات ديالي كاملين اللي غادي نحتاج bien sûr، وكنقادهم فوق الطابله هكا خاويين. هاد القضية البنات كنديرها ديما فيما كنبغي نقاد الطابله ديالي ولا كيكونوا جايين عندنا الضياف ولا شي حاجه، كنحاول انني نحط المعينات هما الاولين عاد نستف فيهم الحلوة ونوجد الطبيله هكا ما كنترونش وكنربح الوقت. صافي البنات، قاديت الطبيله ديالي، هانتوما تشوفوا حتى من الصينيه، الكيسان، البريردات، كلشي حطيته قاديته. ودابا غادي نمشي نجيب الحلوة وداكشي اللي غادي نعمر به المعنات ديالي. هنا البنات غادي نشارك معكم الحلوة اللي شريتها، ما صايبتهاش الصراحه. هنا كنشارك معكم الشكيلات اللي خديت، غادي نستفهم في هذا البلاطو هذا باش يجي المنظر زوين ويجي داكشي مواتي. كما كتعرفوا تيقولوا باللي العين اللي كتاكل. صافي، قديت البلاطو ديالي. وبالنسبة للبنات اللي déjà متبعيني راه عارفيني بلي هذا اول vlog ديالي في القناه. déjà عندي فيديوهات ولكن les vlogs هذا اول vlog، وان شاء الله من هنا لقدام غادي نبقى نحط les vlogs ونحاول انني نشارك معكم الحاجات الزوينين. من بعد البنات خديت البريوه ديال اللوز، حتى هي ستفتها، ودرت هاد الكيك هادي ديال ال moule العجيب. جات زوينة في المذاق ولكن الشكل تخربق ليا، المهم ديروا راسكم ما شفتوش. وصايبت حتى هاد les tartelettes حتى هما، وهاد الرغيفات المعسلين ديال العيد، راكم عارفين ضروري في العيد تيكونوا الرغيفات العاديين. هادشي كامل وجدته ليلة قبل العيد باش في الصباح ديال العيد نقاد غير الطبيله ديالي ونقاد راسي ويكون ما تكون عندي لا روينه لا والو، الدار وراسي والطبيله، الله يجعل البركه. المهم البنات، من بعد ما وجدت الطبلة مشيت باش نقاد راسي. غادي نشارك معكم اكيد شنو غادي نلبس. غادي نلبس هاد الجليلبه هادي. هنا كنشارك معكم الخياطة ديالها اللي déjà مخيطه باليد، عفوا، مخيطه باليد ومخيطه بالصقلي الحر. خفيفة simple الصراحه، كتجي في اللبسه فنه ومخزانيه. انا كيحمقوني جليلبات مخزانيين، ما كيعجبنيش داكشي يكون لاصق وهذا ما كنحملهمش، كنبغي داكشي يكون هكا مخزاني وهماوي. وهنا كنشارك معكم الطفيرات ديالي اللي صايبتهم بوحديتي في الدار، حيت كما كتعرفوا الصالونات كيكونوا مطرطقين، وصايبتهم راسي simple زوينين. وهادو هما الحلقات اللي درت مع جليلبه، غادي يجيو مواتين. صافي، وهنا غادي نشارك معكم السبابات اللي لبس في هذا اللون هذا، فيه داك ال doré من القدام بحال الحلقات، وهو في ال beige demi-talon. واخا غير في الدار نلبسو ال talon ونتهلاو شي شوية ونتهلاو في راسنا. صافي، هادشي اللي كاين. من بعد غادي نشارك معكم هاد البارفان هادي، بما ان الجو بدا كيسخون وبدات شوية الحرارة وهذا. هاد البارفان هادي البنات زوينة بزاف وخفيفة للصيف. الى كيعجبكم الرويحات خفافين خذوا هاد البارفان، زوينة بزاف بزاف بزاف. صافي البنات، هنايا جاو العائله، تجمعنا، فطرنا ensemble، هضرنا، ضحكنا. المهم الاجواء كانت عائليه، ما نقدرش نصور داكشي. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، والى عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وغير سمحوا لي لا دخلت وخرجت في الهضره، راني باقا مبتدئه. bye bye.